20 كان 60. ماشي السلام عليكم. صح انا جينا لك يا عم. علينا تليفونات واتصالات ورسائل على النت. اديني جبت لك النسخه الاصلي صحيح انتوا بجد بالكرش المصري. انا مش مصدق نفسي. يا اخيرا يا اخي جيتوا لنا يا اخي. عايز الاعلان ده يكسر الدنيا. انا بنشوف لكم على طول الدعايه بتاعتكم، بشوف فيديوهاتكم وبتعملوا دعايه للناس كلها. كان نفسي بصراحه تقول اخيرا اهو. انا مش مصدق نفسي. انا مش مصدق نفسي. عايز الاعلان ده يكسر الدنيا. عبد خان المصري عندنا بقول لك بكرش الاصلي. عايز الاعلان ده يكسر الدنيا. هتعملوا لي اعلان ان شاء الله بقى النهارده. بقول لك عايز الاعلان ده يكسر الدنيا. انت حظك حلو، ده انت هتحضر انت هتحضر خان المصري. احضر معانا التصوير ده. طب معلش حته جبنه تركي ادوره بس. حته جبنه تركي انا فاهم الشغلانه اللي انا عارف ان هو ما بيدورش الا بالكلام ده. خليه يتوسع. هو راجل بيديك حته كبيره خالص. بس ظبط لنا الاعلان كده يا نجم. ها يلا ظبط لنا الاعلان كده. انا بقول لك هو ده النسخه المصريه. هو ده النسخه المصريه وهو ده الكرش الاصلي. الله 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 الله. ارقص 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 ارقص. الله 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 عليك. الله الله عليك. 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 هو ده الكرش المصري. ايوه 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 هو ده الكرش المصري يا جماعه. ايوه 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 سيبوه ما حدش ليه دعوه بيه. سؤال سيبوه. هو ده خلي الاعلان ما يبوظش. خلي الاعلان ما يبوظش. ايوه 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 لا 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 هز اكتر هز اكتر. يلا يلا ما شاء الله عليك. يلا ها يلا يلا حاجه كده مش نافعه يعني. يلا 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 ماشي عشان الاعلان ما يبوظش. بس عشان الاعلان ما يبوظش. يلا يلا ويعمل اللي هو عايزه. يلا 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 يا استاذ الحاجه دي بتاعتي انا رايح سؤال. يلا يلا خلي الاعلان ما يبوظش. بس صور كويس انا بالله عليك. يلا خان المصري. يلا ها ها واحده كده بالرجل. يلا واحده بالرجل واحده بالرجل. يلا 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 ها ايوه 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 هو ده الكرش المصري. هو ده الكرش الاصلي. يلا نرقص كل حاجه بكرشه. كل حاجه رقص. المفاجاه بقى عايز اقول لكم على المفاجاه. عبده خان المصري النسخه الاصلي بيرقص كرشه بالفلوس. هات فلوس هات فلوس هات فلوس. اسمع مني فلوس. معاك فلوس؟ انا عايزك تولع الدنيا. ولع الدنيا. سيب ده سيب ده سيب ده. يلا ها ولع الدنيا ولع الدنيا. هو ده الكرش المصري. هيعمل ايه يعني؟ هو ده الكرش المصري. هيعمل ايه بالفلوس؟ بيرقص فلوس بكرش بطريقه ما حدش بيعرف يعملها غير هو بس. ازاي بقى؟ يلا هات وانا اقول لك. ها ها يلا ماشي يا غالي ماشي. هات دي كمان مفيش مشكله. ها يلا يلا اجمل اجمل. عايزين تنصبوا عليا انا. بس الفلوس بس كده. لا مفيش براحه. لا مفيش حاجه اسمها مالة. خش بس كده. خش بس كده. خش بس كده. ما ينفعش يعني انتوا كلتوا الاكل بتاعي وجايين تنصبوا عليا في الفلوس. لا مفيش الكلام ده. مفيش حاجه اسمها هزار. يعني ايه هزار؟ والله السلام عليكم. سلام ورحمه الله وبركاته. ادينا جبنا لك انا اهو. مش مصدق نفسي. يا نهار ابيض. جبنا لك اهو. معلش هتاخرنا عليك بس عشان خاطر الشغل بس كتير. فالاعلانات بس ايه الناس سمعت الطلبات. عبده خان عندنا بصحيح؟ يا اخيرا رديتوا على الطلب بتاعي. بجد. ده انا بقالي شهر ببعت لكم عشان تيجوا تعملوا لي دعايه للمحل. بس معلش معلش. الشغل علينا كتير. بقول لك ايه. ياه عايزين نعملوا احلى دعوه. احلى بص خان عندنا. مشينا انا يا باشا. خان عند حضرتك يا باشا. انت ما بتعرفش عبده خان؟ انت ما بتسمعش نت ولا ايه؟ ما بتسمعش نت ولا ايه؟ عبده خان. ده عبده خان اللي بيطلع يرقص ويخش المحلات ويخش عبده خان المصري نسخه. ده النسخه المصريه. ده عبده خان. عبده خان العسليه. ده عبده خان. يا اخيرا قابلتوا الطلب بتاعه وجيتوا. هتعملوا لي اعلان النهارده؟ هعمل لك اعلان. انا مبسوط والله. بس خد انت ايه؟ انا مبسوط. اصبر يا استاذ. ده انت حظك حلو. ده انت هتطلع مع عبده خان. صور من عندك. صور من عندك. 5 دقايق بس. 5 دقايق هنصوروا الاعلان ده بس. هتظهر معانا في الاعلان. هنعبي لك الحاجه بس تظهر معانا في الاعلان بس. يلا بينا. يا ده انت هتظهر مع عبده خان. ده انت حظك حلو. طب نبدا. ماشي يلا يلا. طب ببين لي برضه اليافطه بتاعت المحل كده. يلا روق عليا بس. طب معلش معلش معلش.
انت عارف عبده خان يعني لازم عايز يدور تفوله عشان خاطر يدور. معلش بيدور يا عم مش مهم، لازم تاكل يعني، لازم تاكل. لازم يا عم اكله يا عم كده. طب خد هو بيدور بالحاجات دي. يلا ابعت بس. ماشي بس يلا بس دور بس الاول انت. يلا بينا كل يلا. ايوه عبد العسلية، عبد خان النسخة المصرية. ايه بس ماشي ثواني بس سيب الاعلان، ما تقولش سيب الاعلان يشتغل بس، ما تبصش الاعلان بالله عليك. عبده خان ملك التوهان، ملك التوهان. ماشي يا استاذ عشان الاعلان، يا استاذ عشان الاعلان ما يبصش يا عم على اللي انت عايزه، بس الاعلان بالله عليك عشان الاعلان هو ما بيدورش الا بالاكل. اديله من اللي عندك جوه يا عم، هديله، ما هو ده اللي جاهز عشان الاعلان ما يوقفش. ده جاي لي انا بقى. ده عبده خان. واحدة بسم الله ما شاء الله. واحدة يلا. الله ينور عليك، الله ينور عليك يا نجم، الله ينور عليك يا نجم، الله ينور عليك يا نجم. طب هو التونه بتاعت الراجل، طب هو خدها يا عم حاسب انا على كل ده. بقول لك ايه، خد معظم اهو. هات بلع عبده، بلع عسلية، النسخة المصرية. هو ده عبد العسلية. هو ثمن الاعلان ده كام؟ بقول لك ايه، معاك فلوس؟ عايز ايه؟ اي فلوس بس هخليه يعمل لك حاجه جامده جدا والله. ايوه هيعمل ايه بالفلوس؟ هيعمل له حاجه جامده جدا. عبده خان النسخه المصريه. ايوه هيعمل حاجه بالفلوس، هيكون جامد اهو، هيعمل حاجه بقى دلوقتي. يلا بقى هات بس اي عمله. وبعدين بقى اديك العمله يا عم هتشوف دلوقتي يعمل ايه. يعني هتجيبه يا عم نشوفه، ما تقلقش يا استاذ محمود تبع الاعلان. عبده خان شوف هيعمل ايه، ما تقلقش نشوف هيعمل ايه. عبده خان ملك التوهان. عبده خان ملك التوهان. عبده خان. طيب هو هيعمل ايه بالفلوس؟ يلا ملك التوهان. عبده خان ملك التوهان. هو خد ايه ده؟ اسمع بس من الهزار معاك فين يعني؟ كاميرا خفيه بنهزر معاك. ما تعرفش تهزر معايا يا عم تعالى بس صلي على النبي، بس بنهزر معاك. كاميرا خفيه بس، اهدى بس روق بس. كاميرا خفيه كل ده مش حقيقي. في كاميرا بص هنا، بص الفلوس اهي، الفلوس اهي. مش عارف الفلوس يا عم، وانا واقف بالي هنطر النور بقالك نص ساعه بتهزر معايا. كاميرا خفيه بنهزر معاك. بص هنا كده، بص هنا كده، كاميرا صورت، في كاميرا صورت. كل الناس دي تبعنا واحنا بنهزر معاكم، كل ده مش حقيقي. مش كده يعني. انت عرفت من كتر فلوسك اهيت عشان تبقى محترم. لا والله ماشي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. هرينا انت اتصالات وهرينا حاجات ونت وبتاع والكلام ده. اخيرا جيتوا. ادينا جينا لك اهو. ياه ادينا جينا لك خان اهو المصري. عشان تتبسط. خان المصري. عبده خان المصري. خان المصري. مش هو يا عم. خان المصري يا عم. لا مش هو يا عم، هو خان المصري. مش هو التاني عسول ده متعامل ازاي؟ خان المصري يا عم. يا غالي ده المصري. يا عم لا مش هو. يا عم ده المصري، ده النسخه الاصلي. ده المصري يا عم. ده انا بقالي شهرين حافي عليهم عشان يجوا يعملوا لي دعايه للمحل. نعمل اعلان يا عم هو ده المصري يا عم اسمع الكلام مش يا هو. عم يا هو عم ده انا متابعه والله وعندي على الانستجرام. ثواني ده المصري جايين نعمل اعلان بس. احنا جايين نعمل اعلان يا عم. ده المصري، ده المصري جايين جايين نعمل راجل نعمل. اعلان بالراحه بس. هو جاي يعمل لنا، هو ده النسخه ياكل المصريه. عيش يعني؟ ايوه يا عم قدام ياكل عيش يا ماشي. عم ماشي الراجل ده النسخه المصريه، ده قالب هتوقف عنا الدنيا. ليه؟ انت بتشوفوش على التيك توك والحاجات دي، بتشوفوش على التيك توك. ده النسخه المصريه. عايزك تعرف ده انا بقالي شهرين عمال بتحايل عليهم عشان يجوا يعملوا لي اعلان. الوقف ده الفرق بين التركي والاصلي. بقول لك النسخه المصريه يا غالي، بقول لك النسخه المصريه. ده انا بقالي شهرين بتحايل عليهم يا على الارض بس خفيف على اتفرج الاستاذ بقى. خدت يا استاذ، خدت يا استاذ، خدت ده عشان ها؟ انا تقريبا 35. 35 دي كده 10 20 في ايه؟ معلش هتبداوا الاعلان دلوقتي؟ على طول دلوقتي. ثواني تمام مش طب والله حظك تمشي لما ده تحضر تحضر الاعلان كويس يا عم، احضر الاعلان ده النسخه المصري. معلش انت ازاي متابعه ومش عايز تحضر يا معاه؟ عم ماشي نشجع ابن بلدنا. حته جبنه تركي دوره بس. تركي يدوروا. ايوه انا عارف ان هو تركي. انت في الاكل. حتى انا ايه يا غالي هتبدا الاعلان دلوقتي؟ اللي انت جايبها حته كام؟ طب بجيب يافطه المحل كده بالله عليك برضه. وجيب حته كمان طب صغيره. تاخد لانشون؟ هات لو هات له القرص كله يا عم وهو بيفرح قوي. الاعلان ماشي يا عم، ده خليهم لو ياكلوا ما عيش كسرش برضه. الدنيا. معلش شغال بس عشان اعرف اتعامل معاك كده. الاعلان ده لو ما كسرش الدنيا حالنا هيقف. انا عايز الراجل دوت
معلش عليك اعمل لي اعلان حلو. معلش هتصور انت، صور اعلانك بنفسك. ها يلا. اوبا هو ده هو ده هو ده هو ده هو ده المصري، هي دي النسخه الاصليه. بالله عليك يا استاذ ما تضحكش في الاعلان يا استاذ، ما تضحكش في الاعلان بالله عليك، ما توقفش حالنا في الاعلان بالله عليك يا استاذ، ما توقف حالنا يا استاذ. طب مشي الاستاذ بقى. طيب مشي خلاص خليه يا عم يحضر. خلاص لا والله عجبني. نحسب لك الحاجه، نحسب لك الحاجه طيب عشان تمشي. احسبها. 5 يعني نجيب لك الباقي وتمشي ولا هتحضر؟ لا بس بالله عليك يا استاذ ما تضحكش طب ما تضحكش يا استاذ، ده النسخه المصريه يا استاذ، ما توقفش لسه حالك. دلوقتي اشجع ابن بلدي، لسه دلوقتي اشجع ابن بلدي بالله عليك. يعني انت كده بتوقف حالك، لو هتتفرج اتفرج من غير ما تضحك بالله عليك. هو ده يا جماعه، هو ده النسخه الاصليه. هو باين لي برضه المحل وباين لي برضه كده. هو ده المصري. الله اكبر على المصري، الله اكبر على المصري وكرش المصري. سيبه يا استاذ، سيبه يا استاذ، سيبه يا استاذ، ما تبقى عشان الاعلان ما تبوظ بالله عليك، ما تبوظ لنا الاعلان يا استاذ. يلا الله اكبر، الله اكبر على المصري. هو لازم ياكل عشان يفوز. الله اكبر على النسخه المصريه. هم متفقين مع خد الباقي بتاعك اهو. النسخه المصريه. خد يا استاذ الباقي بتاعك. الله اكبر الله اكبر الله اكبر على النسخه المصريه. هو ده الكرش المصري، هو ده الكرش. براحتك براحتك براحتك. بالله عليك ما تبوظ هو لنا ده الاعلان، معلش هو ده. استنى عشان الاعلان ده. ايوه حذف الرجل، يلا حذف الرجل. ايوه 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 الله ينور. ايوه ايوه يا ده كان دي في الاعلان ده. لا الا ده بقى. ايوه ده السهوله. لا ماشي يا استاذ، بص الاعلان بالله عليك يا ماشي. استاذ. لا انت هتبوظ لنا الاعلان. دي اخر هتبوظ لنا الاعلان يا استاذ. عادي اخر يا عم هنجيب لك ايه؟ بص الاعلان هنجيب لك ايه؟ ما تفصلوش بالله عليك. هنجيب لك غيره، ما تفصلوش بالله عليك عشان الاعلان يا استاذ. ده انا بقى لي 3 شهور حافي عليه. يلا يلا ها يلا الرجل يلا ها. ما شاء الله هو ده يا جماعه، هي دي النسخه الاصليه، هي دي النسخه الاصليه. شوف هيعمل ايه دلوقتي. طلع لي فلوس بسرعه كده، طلع لي فلوس بسرعه. هيعمل حاجه جديده ولا ايه؟ طلع لي فلوس بسرعه. فرق هيعمل ايه؟ طب طلع بس الفلوس دلوقتي افرجك هيعمل ايه. بس يلا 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 اديله يا عم، شوف هيعمل حاجه جديده هنطلعها. افرجك هيعمل ايه دلوقتي. ها ها هيعمل حاجه جديده بالفلوس. يلا ها ها ها. ايه ده؟ هات اديها له يا عم. ادي يا عم اديها له 75 والحاجه دول، الحاجه دول ب 35 الحاجه دول. تعالى بنهزر انت عملت ايه؟ طب هات كاميرا ده مش حقيقي، كل ده مش حقيقي، بنهزر يا عم. بنهزر معاك. بتهزر ايه؟ روق بنهزر معاك. بص في كاميرا هنا صورت هي كل اللي حصل ده، وفي كاميرا هنا صورت كل ده. كل ده مش حقيقي، كل ده احنا بنهزر معاك. كل ده مش حقيقي، كل ده بتهزر يا عم الواحد بص بص انت بتهزر انت كده. بس انا في الوقت مات ال 100 جنيه عشان هنجيب لك ال 100 جنيه. هنطيق جبال. كل ده احنا بنهزر. وايه رايك في النسخه الاصليه؟ لا والله المصريه. الكرش المصري المصري. المصريه ولا تركيا يا حبيبي؟ لا المصريه. لا لا شجع ابن بلدك. انت كنت هتقف على ابن بلدك دلوقتي. هو ابن بلدي خدني ابن بلدي ابن بلدي بلدي. كل ده كان هزار والناس تبعنا وانت مش عايزينك تبقى زعلان من اي حاجه. وبص هنا في كاميرا صورت. بس على فكره ممكن ينفع علي يعني. لا يا عم 10 10. نظر معاك وكل ده هو يا عم ماشي ولا يهمك. بس انت ايه رايك في انت عم انت لا الله ينور. بس يعني الموقف ما ينفعش. ده بس القطع بص ورانا. في هنا كاميرا صورت اهي، وفي كاميرا صورت هنا. انت ايه رايك؟ نذيع ولا ايه؟ لو لا، زعلان ما مش نزعش نزيع. والله. لا لو زيع زعلان ما خلاص. نزعش. تزعل من النسخه المصريه. ابو عزليه والله، ابو انا عزليه. كل سنه طيب، احنا كنا بنهزر معاك والناس دي كلها تبعنا. وفي ملك التوهان ده. بص هنا كده في كاميرا صورت اهي، في كاميرا صورت. انت ايه رايك؟ نذيع ولا ايه؟ لو مش عايز بلاش. نذيع. ارفع كده.